صباح الخير، صباح النور، يسعد صباحكم وقلوبكم. الجو رطوبة كتير. صباح الفل وصباح الياسمين. من هنا العصافير، صوت الديك. قلت اطلع شوي الصبح. اوه رطوبة عالية والله. سامعين الديك؟ خليني اتمشى شوي. يلا، صار لي فترة بس معلش. في حديقتي. يا صباح النور والسرور. الديك ما شاء الله عليك، الجو مغيم. شوف الشجر هون ماشي الحال. يا الله، شال الشجر كله، شال الشجر الميت. شوفوا، خليني بس امشي. هلا هون تمام. هاي هون شال، هون شالوا، مات يا حرام. دول شالوا. سامعين الديوك؟ الحمد لله، يعني هون معقولة شجرات ما يبسوا. مثل العادة بدي اروح اشرب نسكافيه. هلا بروح بشرب نسكافيه وبعدين كمان شوي بروح بسافر بقى، مش سفر يعني، رح لعند بيت اختي. okay، سمعتكم الديك. يسعد صباحكم وقلوبكم. صباح الفل عليكم.